السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد من محلات اليسر شوب للملابس التركيه. هذا الفيديو هذا البنات جبت لكم فيه موديلات اللي غزاله بزاف، شي حاجة راقية وانيقه بزاف بزاف بزاف. كيف كتشوفوا معايا البنات غادي نبدا لكم بهذه الاناقة هذه اللي لابسه لينا وجدان، واحد اللوينه البنات غزال صيفي بامتياز. كيف كتشوفوا شي حاجة اللي زوينة وانيقه ولون صراحة اللي هو مبدل. زيادة على ذلك البنات الثوب vraiment شي حاجة اللي زوينة و qualité ديالو اللي زوينة بزاف بزاف بزاف، واهم شي مبرد. غتشوفوا معايا البنات الطول ديالها اللي هو هذا، شوفوا درناها مع بونطالون في الباج جات زويونه. وريها ليا شوية من اللورا وجدان عافاك. انتم البنات بعدي وبان لهم غير الطول ديالها عافاك وجدان. شوفوا شوفوا من اللور كي كتجي طويلة صراحة، شي حاجة اللي زوينة وراقيه بزاف. كتجي فيها الصديفات على هذا الشكل كيف كتشوفوا معايا البنات. انتم اللون راقية بزاف البنات. الموديل راهي تقدر تلبس classe كيف لابسه هنا وجدان، وغادي نلبسوه لكم في لون اخر sport باش تقدروا تشوفوا شي حاجة اللي صراحة زويونه وانيقه بزاف بزاف. بقاو معايا لاني في هذا la vidéo غادي نوريكم vraiment des articles اللي رائعين. شوفوا ما شاء الله البنات عاوتاني هذا اللوين غزال، حتى هو لوين اللي صيفي. كيعجبوني انا الالوان بحال هكا مفتوحين البنات، واهم حاجة انهم ما كيبينوش. هادو كيف كتشوفوا البنات، شوفوا لي على موديل شي حاجة صراحة زوينة وانيقه. وخلاص الثوب غادي نحاول نقرب لكم البنات في هكا في اليد. شوفوا الثوب كيفاش داير، كي قلت لكم رائع ومبيرد، تحسي براسك vraiment مرتاحة فيه. وشي حاجة صيفية، الناس اللي كيكون عندهم داك الصهد نيته ولا شهر 8 وشهر 7 فكنصحكم بهاد الثوب، راه شي حاجة اللي زوينة بزاف وكيجي انيق، زعما شي حاجة اللي زوينة. كيف كتشوفوا غنقرب لكم شي شوية تشوفوا الموديل، الطول ديالو كيجي رائع. شوفوا ليا البنات شي حاجة اللي غزاله وهماويه، حتى ال mélange ديال اللوينات اللي اختارت وجدان في الفولار جا زويون بزاف. donc البنات غادي نخليكم ونشوفوا لون اخر ان شاء الله، وهاد المرة غادي نحاولوا ان شاء الله نديروه مع الجين باش تشوفوه sport كيفاش غادي يجي. شوفوا لي ال bleu jean البنات شحال كيحمق، يا سلام لوين غزال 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 غزال. وكي قلت لكم شي حاجة اللي vraiment راقية. سبحان الله ملي كتلبسي شي حاجة طويلة بحال هكا كتجي زويونه بزاف. donc غادي نوريكم البنات هنا درناه مع سروال جين وهكا les espadrilles، كتجي شي حاجة فنه وانيقه. donc ال modèle راه كي قلت لكم راه تقدروا تلبسوه sport وكما تقدروا تلبسوه classe، كيجي شي حاجة اللي زويونه ورائعة رائعة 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 بزاف. نتوما البنات la coupe ديالو فنه، le style ديالو زوين، التويب ديالو كيحمق، وخلاص les détails شي حاجة اللي رائعة top vraiment top top top. donc خليكم معايا البنات، كاين بزاف بزاف ديال les modèles غادي نوريهم لكم في هذا الفيديو، ما تمشيو فين، بقاو معايا نشوفوا موديل اخر. وغادي نمشيو ونشوفوا عاوتاني واحد الاناقة، واحد ال classe، واحد الموديل البنات اللي غزال بزاف. كيف كتشوفوا معايا le style ديالها كتجي رائعة. بعدي شوية كوثر عافاك عاد ورينا داك ال détail. شوفوا ليا موديل البنات شحال كيحمق. درناه لكم البنات هنا مع pantalon large باش نوريكم، جا رائع في اللبسه. كتجي صراحة شوميزه اللي هي انيقه مستيليه وفنه. بالنسبة للور ديالها راه كتجي زوينة، شوفوها ليا البنات كتجي كلها simple. هانتوما كتجي صراحة شي حاجة اللي غزاله وحمقني داك ال détail اللي فيها. sinon البنات راه فيها جوج ديال اللوينات اللي هما هادو. شوفوا ليا ال vert ديالها شحال غزال، حتى هو البنات اللوين انيق بزاف. le vert راه tendance هاد السنة هادي، كيجي شي حاجة اللي صراحة زويونه وانيقه. المقاسات اللي فيه من la taille 38 حتى المقاس 44. dommage le vert هنا في الولفه ما بقاش عندنا فيه la taille ديال الكوثر، هذا علاش ما لبساتوش. sinon راه مازال متوفر عندنا في المحلات ديالنا بثلاثة، الرباط، البرنوصي، وكذلك بعض المقاسات هنا في الالفة. sinon راه موديل زويون انيق البنات، وشي حاجة اللي صراحة هماويه. حتى الثوب ديالو البنات رطيطب وغزال صيفي بامتياز ما شاء الله، فنيون فنيون بزاف. donc بقاو معايا ما تمشيو فين، نوريكم موديل اخر. وغادي نمشيو دابا نشوفوا عاوتاني موديل اخر البنات. شوفوا لي هذا، شوفوا لي هاد ال classe، هاد الاناقه، هادي شي حاجة اللي زويونه البنات. الثوب مبرد بزاف البنات، الثوب ديالها زويون، crêpe de soie كيف كتشوفوا، شي حاجة اللي غزاله وانيقه. شوفوا لي الطول بعدي شي شوية وجدان باش يبان لينا الطول ان شاء الله. هانتوما البنات top vraiment، شي حاجة زويونه. كتعجبني شي حاجة بحال هكا، بالنسبة ليا طويلة كتجي هماويه وانيقه، وكتجي ما ملبوساش زعما عند عامة الناس، واكثر من هذا انها محترمه ومستوره، هذا اهم حاجه. بالنسبة للبنات اللوينات فيها بزاف بزاف ديال اللوينات، شي حاجة اللي زويونه. بقاو معايا ان شاء الله غادي نشوفوا اللوينات ديالها كاملين، وديك الساعة اختاروا الموديل اللي بغيتو، وطبعا صيفطوه لينا par WhatsApp. ديك الساعة راه كندوزو لكم la commande ديالكم، والف الف مرحبا. طبعا البنات غادي نتسناكم في les commentaires تخليو لي اش من لون عجبكم. شوفوا لي على لوين، لوين زويون. هذا ادمي صراحة وانيق، كيجي محترم وفي نفس الوقت جميل جدا. شوف top vraiment top top top، رائع. شوفوا ال poche البنات، بالنسبة قرب ليا وجدا. بالنسبة للبنات ال poche راها شي حاجة اللي مخدومة مزيان، ما تخافوش هذا يطيح ولا شي حاجه، شي حاجة اللي vraiment مخدومة ديال بصح. ال style ديالها زويون وانيقه في اللبسه ديالها، كتجي زويونه. عندنا فيها البنات لوينات اخرين طبعا غادي تشوفوهم وغادي تختاروا معايا اش من لون عجبكم اكثر، والف الف مرحبا البنات. طبعا راه غادي نخلي لكم les prix، نخلي لكم اي حاجة هنا في الشاشة. مرحبا البنات. donc غادي نمشيو ان شاء الله ونشوفوا اللون الاخر اللي غادي يمشي معاه. وشوفوا لي عاوتاني البنات هذا اللون، يا سلام، لوين غزال صيفي بامتياز البنات، رائع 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 بزاف. انا المهم قلت لكم من قبل قولوا لي اش من لون عجبكم، نعطيكم حتى انا رايي. انا هذا حمقني، جاني تلوين صراحة مبدل بزاف، ما كتلقايهش دايع. لون انيق وكيجي البنات فن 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 في اللبسه، خصوصا كي قلت لكم في الصيف راه ما تيبينش، واخا لون مفتوح ما تيبينش البنات، راه ما كيبينش بتاتا. المقاسات قبل ما ننسى من la taille 38 حتى المقاس 48. باقي لون اخر البنات، ما تمشيو فين، بقاو تتشوفوه ان شاء الله. يا سلام، شوفوا لي البنات عاوتاني هاد l'orange، حتى هو صراحة فن فن فن. كيعجبوني انا هاد الالوان هكا، ما ملبوسينش بزاف، ما دايرينش كي كنقولوا. لوين اللي هو غزال وشي حاجة فنه، كتجي موديل اللي هماوي بزاف. الثوب كي قلت لكم الثوب راه زوين، ما تخافوش منه البنات، la qualité ديالو vraiment top، من les marques الكبارين، شي حاجة اللي زويونه. يعني في هاد la vidéo البنات غادي تشوفوا vraiment غير الحاجة ال haut de gamme صافي. كيف شفتوا شي حاجة اللي غزاله والبين فيها غزال. كيف شفتوا عندنا فيها اربعة ديال الالوان البنات، وبربعه بيهم صراحة اللون كينسيكم في لون. ما كرهتش البنات في les commentaires تخليو لي اش من لون عجبكم اكثر، واش الاول الثاني ولا الثالث. donc ما تمشيو فين، غادي نشوفوا ان شاء الله موديل اخر باذن الله. يا سلام، شوفوا البنات هذا تا هو شحال غزال، top vraiment زويون. الثوب ديالو مبيرد، كي كتحسي وانتي لابسه بارد بارد البنات، vraiment بارد وخفيفة في اللبسه ديالها. بالنسبة les tailles اللي فيها من la taille 40 حتى المقاس 50 كتجي غزاله، simple البنات، ولكن شي حاجة هكا انيقه، vraiment كتحسي بها انيقه وشي حاجة اللي ما ملبوساش بزاف. المقاسات كيف قلنا من المقاس 40 حتى المقاس 50 البنات، وكتلبس شوية وافي. هنا بانت لي ان وجدان بحال الا جاتها شي شوية وافيه، راه كتلبس وافي. خذوا taille صغير على داكشي اللي موالفين تتلبسوا. غادي ندوزو نشوفوا واحد اللون فيها اخرى البنات، واعر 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 واعر. وهذا هو اللون الثاني البنات. يا سلام على لوينات الصيف. شوفوا البنات كي قلت لكم راه ما كيبينوش بتاتا، شي حاجة اللي فنه، qualité غزاله ولوينات. يا سلام يا سلام يا سلام، سطوني الالوان، كتحسي براسك باردة. عرفتي مع هاد الصهد اللي كاين هاد الايامات، لا اله الا الله البنات. داكشي top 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 vraiment top، داكشي رائع ديال بصح. ما بغيتش نطول الفيديو، ولكن مازال موديلات كثارين غادي نوريهم لكم. نخليو فيديو اخر لغدا ان شاء الله، باش بزاف بكم كتقولوا لي ما كنبغيوش نشوفوا فيديوهات طوال. donc اليوم فيديو، وطبعا غدا غادي نديروا لكم ان شاء الله ولا بعدو نحط لكم فيديو اخر باذن الله. تهلاو ليا في ريوسكم ومرحبا بكم البنات.